Bonsoir à toutes et à tous. Alors, nous voici avec la dernière vidéo en rapport avec l'orientation universitaire. وختموها مسك parce que l'invité نتاعي spécial على الاخر خاطر مانيش هكا مانيش نحكي في une interview très officielle. اليوم معايا une amie كنا بعضنا في البريبا اسمها أنس بن يوسف. عسلامة. اهلا بك. شنو احوالك؟ اهلا بك. صافا. ما نحبش نعرف بيك، نحبك انت تحكي. انا جو تو كونسيدير اون امي. اما اليوم باش نحكيو على l'orientation principalement، باش نحكيو على les choix de nos études, comment on va choisir معناتها الفيليير نتاعنا spécialité. Donc je te laisse te présenter. أول شيء ميرسي énormément خاطر جيت لدارك. ميرسي de m'avoir avant tout. sinon أنس بن يوسف بروف agrégé نتاع فرنسي في المعهد العالي للعلوم الإنسانية في مدني. D'accord. Donc nous sommes toutes les deux des francisantes. اما الباركور نتاعنا il est très différent. انا اليوم كيما قلت pour moi c'est pas une interview officielle خاطر peut-être باش نحكي شويه على l'expérience نتاع البريبا ان certain moment. لكن قبل كل شيء la première question منين جيت باش خاطر البريبا؟ شنو كان فما قبل البريبا؟ قبل البريبا كانوا فما برشا حاجات، اما اسونسيالمون كان فما المعهد النموذجي بارينا ليسي بيلوت نتاع ارينا. قريت فيه 3 سنين، première, deuxième, troisième، وبعد j'ai décidé اني je rends le contrat la relation que j'ai مع ليسي بيلوت. ورجعت انا اصلي من بيجا، رجعت اخر عام كملت في فيليير سيانتيفيك، اما رجعت ليسي عادي entre guillemets. Donc le bac نتاعك l'année نتاع الباك c'était في un autre lycée. اي ما je pouvais plus معناتها من الريتم نتاع ليسي بيلوت ومن الاتموسفير نتاع ليسي بيلوت. en fait حكايه ليسي بيلوت بدات في باركون في لورينتاسيون. في باركون قلت لما راني ما نحبش نمشي. قالت لي فازي جرب، ما عجبتكش روح. جي مي دو طون باش نروح 3 ans quand même. وروحت. وعلاش؟ علاش شنو؟ علاش c'est pas frustrant انك تقرا 3 سنين وتجي تاخذ العنبه وما تشربش؟ en fait pas du tout en fait بالي اكثر قرار فرحانه بيه بعد البريبا. اكثر قرار فرحت بيه خاطر جي en fait هو التيار تدخل فيه ما عادش تحس، ما عادش تعرف شنو لو موند باراليل ولا لو موند اوتور نتاع بالليسي بيلوت، ما عادش تعرفوا. tu t'embarques, tu te laisses aller. à un moment donné وقت اللي ما عادش نجم يا اما فما دو شوا، يا اما tu te laisses aller quand même، يا اما tu fais le choix انك تقول لي سالي وفيت l'expérience وتخرج من ليسي بيلوت. D'accord, خرجت من lycée pilote, tu étais bac scientifique. عملت باك. Avec combien de moyenne? في الباك c'était je pense 12 ولا 13. ou c'était dû, enfin c'était grâce les matières littéraires. معناتها جبت 5 في الفيزيك بال 17 ونص في السيانس، مات ما نذكرش. اما لي ماتيير ليتيرير سيتي en fait من الاول من الكورسوس نتاعي لي ماتيير ليتيرير ديما الفوق، وانا جو رفولي لو تروك. معناتها مثلا بابا ولا لي مون انتوراج يقول لي راك ليتيرير، نقول لهم لا ما جو رفولي معناتها سيتي لي. ومشيت ليسي دونك ليسي بيلوت سيتي ان شوا زادك انا معناتها هكا البريستيج نتاع ليسي بيلوت سيانتيفيك والكل. داكور. اي اما الا كنت تقول لي سي ايتوفون انك تقرا في lycée pilote où tu as pris du temps pour réaliser que c'était peut-être toxique à un certain moment. Je ne sais pas si on peut utiliser l'adjectif toxique. اما بعد البريبا معناها il y a pas de stress, c'est pas un rythme زاد un peu étouffant. ما نعرفش. en fait paradoxalement ça m'a beaucoup aidé. علاش توا نقول c'est une expérience très pénible surtout العبد جاي ما نحبش نطيح في الجهويات و c'est peut-être c'est une expérience très différente توا العبد يتفرج فينا. اما انا c'était très pénible pour quelqu'un اللي جاي من الشمال الغربي اللي وقتها صغيره ما نجمش نكري معناتها. دونك سكنت في الانترنا في حياتي كل سكنت في لي انترنا، معناتها سكنت في الانترنا في ليسي بيلوت. سيتي تري بينيبل بور كيلكان كي فيان من النورويست، ويقولوا لك ديما انت ماكش انس، انت بياته. ميم با انت ما يقولش انترنا، يقول لك بياته. دونك جيتي كونسيديري كوم البياته. سيتي قلت لك علاش نحكيو سيتي اون اكسبيريونس تري بينيبل مي سا ما كان ميم ابري اكل عرش l'esprit نتاع لازمك تقرا، لازمك ديفي سورتو ديفي معناها. داكور. كي حطيت بين عينيك قلت جو في با ليسي معناتها enfin quelques personnes décider انه انا اسكو نستحق نكون في البلاصه هذيك ولا لا ولا نعرف. en fait je pense c'est un acquis. en fait je pense وحدك معناتها حاجات تتعلمهم وحدك يوليو فيك معناها. c'est comme
علاش قلت لك tu te laisses aller في الحق c'est une expérience personnelle mais في les pilotes tu te laisses aller معناها tu ne décides pas معناها بالحق ou justement في les pilotes le seul truc qui m'a sauvé c'était la littérature معناها j'avais besoin d'un علاش نقول لك نرجع لك الحكايه البيات وكل شيء en fait يقاومونا في الصباح نذكرها معناها في الصباح بكري لازمنا نقوموا باش نقراو 5 الصباح ما عرفتش قبل الابتداج ولا بعد ولا حاجه كيما ويا ان مومون تاع رونكونتر نتاع اللي يسكنوا في النصر في المنزه 6 وفي المنزه 9 اللي جايين باش يقراو ونحن من الفروشات هابطين باش نقراو طول معناتها غادي وبعد كي تكمل نمشي نقرا في الكلاس يعني لو مومون دو رونكونتر هذيك بينات العينين وبينات انا والعبد الاخر سيتي ان مومون دو اونت معناتها جو لو فيفي تري مال وقعدت سي très traumatisant. Donc j'avais besoin de haja qui me sauve et c'était la littérature. Et c'était la littérature où tu avais besoin de la prépa. C'est-à-dire c'était la seule chose que tu pouvais faire. En fait, ما نعرفش انا في l'orientation ما خممتش بحق ما خممتش معناها j'ai pas hésité une seule seconde حطيت قالوا لي راهو البريبا c'est le meilleur choix à faire. C'est normalement en promotion en 2014-15. Ah, je pense. كنا مع بعضنا عام en fait. خاطر انا j'ai refait une année donc تلاقينا فيها العام هذاك. C'était une très belle année, franchement. Ah, donc j'ai pas hésité une seule seconde. Mes parents ont hésité, mon entourage, mes frères. Moi non. ما سمعت حتى كلمة عن البريبا خلتك découragée. ليه جملة. ما بويا وأمي من des anciens normaliens donc je savais. Donc tu baignais dans cette. Je savais ce معناتها قالوا لي ليه قالوا لي أعمل droit وإلا au moins أعمل anglais مش فرنسي. أنا بيتي قالت لي أعمل anglais خاطر عندك فرص شغل حتى اكثر هنا. جي دي سي كان باش نعمل الشوا هذا اللي انتر غيمي مهبول معناتها خاطر جايه من فيليير ساينتيفيك وكل شيء يا نعمل الكل يا جي في autant le faire dans les règles de l'art ou كل شيء يا جو فونس كم هي لي معناتها دونك جي في فرنسي وجي لو بروميير شوا. D'accord. Est-ce que il y avait des difficultés وقت اللي bon انا كاين لي هكا نسال فيك on dirait عرفت on dirait مذيعه معناتها كنا قرينا فيها البريبا مع بعضنا mais je pense que qu'on n'a pas vécu la prépa de la même façon. De backgrounds différents. ويظهر معناتها ما نجموش العباد الكل يتفقوا انهم عاشوا البريبا كيف معناتها. Pas du tout. انت comment tu l'as vécu? J'ai vécu, c'était 2 années qui sont passées très vite, très fluides, très je dirais pas simple خاطر راهو ما نكذبوا باش نقولوا ريتم ساهل وكل الريتم اللي معناتها ليه ديابوليك وكل سي ريتم دو فو مي خارجه كيما قلت لك من اسبري نتاع توكسيك كيما قلت انت نتاع خدمه وتمحريث وكل في حاجه ما نحبهاش. Là j'ai enfin la chance de travailler sur un truc que j'aime معناها. Donc je me suis dit donc c'est la passion qui t'a sauvé encore une fois. Oui. اما التمحريث مش باش نقول محرثت اما سيتي معناتها التمحريث والبرشا خدمه ولازمك ترجع حاجات وعندك خدمه غدوه وديما عندك اللغه باغ اكزومبل و سوي توجور لا بور ما عرفتش pour remettre des travaux pour présenter un exposé بس ما عشتوش حاجه كلي سيتي با ليتونمون معناتها سيتي نورمال. D'accord, oui, c'est une question assez fréquente les ديما نسالها. Il y avait pas de moment de remise en question, il y avait aucun moment اللي قلت ما نعرفش اللي صح qu'est-ce que je fous ولا ما نعرفش خاطر on n'a pas discuté avant وقت اللي كنا في البريبا مع بعضنا كل واحد يفيفي son expérience. اما c'est pas dit est-ce que tu as pensé مرة par exemple je dis n'importe quoi retirer de CMTAC ou elle je ne sais pas تقول خلينا نقعد جمعتين 3 في الدار نرتاح شويه parce que là ça commence en fait dégénérer. انا ما نمنش ياسر بالإيفيدانس معناتها il y a pas d'évidence mais là c'était une évidence pour moi. بالحق c'était une évidence معناها j'y pensais même pas قلت لك من الاول الشوا ما خممت فيه بعد خممت في الكل معناها c'était une évidence c'était ça surtout quand قلت لي نحن الدو ليتيرير زين envie avec ça معناتها مش انت تخرج من البريبا تولي حاجه اخرى. Tu te sépares pas de la passion نتاعك معناها انا هي ذيك معناها je me remets en question. ديما نقولها معناتها كي هكا نحكي معايا نقول لهم انا قرايتي وخدمتي هي قرات كتب معناتها كلي حاجه نعملها معناتها مش كلي باش تخرج تولي حاجه اخرى كيما قلت انت معناتها. نعرفش انا contrairement à toi j'ai pas vécu l'expérience de façon aussi j'étais pas aussi épanouie معناتها في البريبا. ونذكرك نذكرك فرحانه ايبانوي يمكن خاطر لك فان طبيعتي معناتها شوي كلكان كي بروباج برشا كفرحه وديما نضحك وكل شيء فرحانه في اللي تعمل فيه. اي سا سي سور معناتها جيتي باسيوني دو ليتيراتور وحتى لتوا معناتها
اما il y avait des moments où je me suis dit قوت عليا حسيت انا ما قريتش لي سي بيلوت ما نعرفش اسكو سي اون ريزون معناتها اني باش نحطها ماهيش شماعه باش نحط عليها اعذاري اما انا قريت في ليسي العمران وفا قريت في 3 ليسي خديت باك ليسي العمران سيتي معناتها جيتي ماجور دو برومو معناتها قرايه نقرا معناتها مانيش كلي مسايبه ونحضر مره في الفيل وكل شيء اما سيغتان مومون معناتها جو بوفي بلو معناتها جو سي ان ريتم que je connaissais plus معناتها كلي انا قلت بين البروميير والدوزيام عطات تتبدل معناتها قلت سي بون ساي جو مي سوي امبريني دو ريتم ساي كوميم معناتها واش يجي دوزيام باش حسيت روحي معناتها سا ديجا غير ساعات قاعده نقوم نبكي وحدي معناتها بالحق معناتها فون نهار قمت تبكي غزت لي بروفتي وقتها جوست تعبت ما جو مبو بلو ما نعرفش سا ديبون معناتها مانيش نتيحوا في الدراما وكل شيء اما بالحق سيغتان مومون تتعب معناتها سيغتان مومون انا جيتي بلو كابابل باش نخدم كل يوم باش نعطي كل يوم الوغ كو لازم تخدم كل يوم نتصور لازم فما حاجات في البريبار هذيك لازمك تتعب في العامين باش بعد تلقى مش باش نقول تلقاها سهله اما بعد ما تتعبش ما تتعب عامين بعد ما نعرفش كيف نحكيو على ليكول نورمال ولا فالياسيون تلقى روحك حاضره معناها دونك فو ميو مع تخدمهم وتعطي اللي عندك في العامين هذوكم لازم تتعب. Donc la question اللي نسالها est-ce que tu conseilles prépa-olé tu la conseilles vivement? Je la conseille pour quelqu'un encore une fois qui est très passionné par la langue française. قبل ما تقولي لا enseignement لا حتى شيء انت انا نسال معناها مثلا انا عامله فرنسي ما نعرفش اما اللغه اللي باش تعملها اسكو انت tu es passionné quand je dis passionné تخمم بها معناتها انا توا كي نخمم راك نستعملوا الكلمات انا كي تستعمل مثلا تحكي بالدارجه وتحب تدخل فرنسي مش تحب تدخلوا معناها على البرستيج ولا راهو tu penses en français راك الكلمه هذيك ما لقيتها كاين بالفرنسي خممت فيها بالفرنسي je vis en France ما je sais pas comment l'expliquer ما كيكا معناتها تخمم هكاكا نعيش هكاكا دونك كاين انت هكاكا فازي فما شكون اللي يخدم فما يا هكا يا فما شكون يخدم محرف مثلا نعرف عباد كي نكون دي زيكزامبل دو بيرسون محرف وخدامه اي با elle ou il bon ما عرفتش برشا ولاد mais elle en tout cas réussissent معناها et on réussit داكور دونك معناتها باش نفندوا الاشاعه نتاع انه لازمك تكون ليتيرير باش تنجح في البريبا سي با فري فما برشا des exemples qui ont montré que des scientifiques et des matheux peuvent et pourraient réussir فما في البريبا فما syntaxe فما linguistique ce sont des disciplines plutôt scientifiques que littéraires عندك esprit scientifique نتاع esprit منظم organisation littéraire bon اما littéraire ديما يفو عرفت هكا ديرابي ما يحبش يمشي هكا في ديبوردي شويه يحب ديما يعمل هكا وكل لي سيانتيفيك لي هكا دونك انا جافي انا عندي اسبري كارتيزيان اي اما عندك هذاك يقعد لك سنه كيما قلت لك كان جيت نجم نحيه من روحي معناها اما قعد فيا دونك سا ما ايدي سا ايد بوكو ليه بالعكس نعرفوا برشا سيانتيفيك برشا دي سيانتيفيك اي سونسيتي بتاتر دي نون توا خاطر يمكن ما جاتنيش مخي ولا اما فما برشا دي سيانتيفيك qui ont réussi معناتها انا زاده جو بارتاج لا ميم le même avis que pour moi la passion avant tout الا كنت تحب اللغه فوالا سي لا لونغ سي لا نعرفش لكن تحب فما حاجات تحسهم وانت تقرا فما اون مانيير باش تتعامل مع التكست باش تو اناليز الا كان عندك هكا الباسيون هذيك فما اون سور d'alchimie je pense بينك وبين لو تكست الا كان الشيمي موجوده والا كان tu es capable de bosser dur bah tu peux t'en sortir je pense وزيد ما نعرفش ما faudrait quand même le dire avec الكل على جنب فما دي بروف في البريبا اللي اوكي البروف il est là pour t'apprendre quelque chose انا تاو كي نذكر فلان ولا فلتين ولا بروف من لي بروف ما نذكرش سكي ما ابري معناتها نتذكر الهومان لي ولا اون سي فري bon l'aktharien c'est là aussi ama des on n'a pas de il y a pas de انا غلطه في ليكول نورمال des attitudes humainement parlant ça te marque بالحق on n'exagère pas on n'est pas en train d'exagérer je pense mais ça te marque à jamais il y a des profs qui نعرفش اللي ما تنجمش تنساهم ما سي بون ما تبعوا فيك en fait تبعوا فيك على الاخر تدخل نهار نعملوا نعرفش نعملوا قاعده نحكيو فيها على بروفيتنا خاطر بالحق elles ont contribué amplement لل réussite نتاعنا معناتها انا تو juste une petite parenthèse وبعد نتعدى انا وقت اللي عاودت العام عاودتها avec 892 معناتها اول مره نقولها معناتها اول مره نقولها معناتها 892 وبعد كي نجحت avec 1100
C'était juste une petite anecdote, enfin elle n'est pas aussi petite que ça. Ama pour vous dire, vous êtes تنجم تنجح تنجم معناتها تقول انت تقول تحت انت تقول تهديت اما تعاود تفيق وتصب على روحك صالمي وتعاود تفيق وتنجح معناتها وتحس ندمت فكره ما نعرفش فما شكون مره قال لي جاب ربي نقول هكاك كما هو قال جاب ربي دوبل انا جي باسي 3 ans انا قلت جاب ربي دوبل قلتها لمدام زالي وقتك يعاودنا البروغرام ويافي بريفير قلت لها جاب ربي دوبل باش نقرا بريفير عندك وفما حاجات اخرى تتبدل معناتها من الاول تدخل تو ديبريم على الاخر وتقعد في اخر الكلاسيك تقعد هكا تهضر بالكل مي ابخي تو دي كهو معناتها باهي عندي كرتوشه نخلي نكملها معناتها وكهو بعد تو في افيك ماكش تقعد عايش في الدراما دوامر كامل كهو الفو ديباسي تخدم على روحك و فوالا وفي البريبا تنجم تدخل ما عندك حتى فكره على لانسينيمون الوغ نجم تقول تعمل فرونسي ما عندك كان لانسينيمون انا لا انا جافي جورناليزم في مخي جورناليزم ليترير حاجه ما فهمتش هكاك خلقت قلت جورناليزم في بالي باش نخرج برا معناها جافي با لانسينيمون في مخي جمله في البريبا جمله لانسينيمون مش معناتها تي بارون سون دي انسينيون فما كل كنت فهم اي موجوده الحكايه تاع اي اما سيتي با سا سكو جو فولي في البريبا كي شفت علاش نرجع نحكي لك هيومانمون لي اتيتود سي سكي ما ماركي معناها سيغتان كاريزم في les profs et qui m'a marqué قلت je veux transmettre ça je l'ai vécu je veux le transmettre ومره داير باش نحكيو زاد جو بونس تانفيتي انكور اون فوا قلت لك قدام الناس الكل معناتها جو بونس تانفيتي باش نحكيو شويه اكثر على l'enseignement خاطر توا سي بوكو بلوس سنتري sur l'orientation universitaire mais باش نعملوا دي enfin des peut-être des podcasts ولا je ne sais pas on va parler d'enseignement mais توا هذايا بارابور للاكس نتاع البريبا معناتها لا انتي من الاول قلتي tu visais pas forcément l'enseignement mais à un certain moment باش تنجح en fait في البريبا تسمع برشا على l'école normale supérieure surtout que البريبا لازم تصويره البريبا والl'école normale بحذا بعضهم يعطيو على بعض و c'est un endroit magnifique معناها oublié mais magnifique معناها البريبا والl'école normale دونك يطلعوا على بعضهم دونك تشوف انت ليكول نورمال الكل يبداو يحكيو عليها تشوف لي نورماليان خارجين يدخلوا ويحكيو معناتها اغزى نحن 2 années préparatoires tu prépares pour un concours c'est fait pour le concours معناتها qu'on soit clair دونك ديما يحكيو لك ايكول نورمال و هي قلت بربي خلينا نشوف شنو هي الايكول نورمال و باهي مانيش فون peut-être ما نحكيوش برشا على تحضير الكونكور داكسي على l'école normale mais c'était facile dans l'absolu tu gardes on a les bases nécessaires on a les bases nécessaires on est assez outillé pour réussir une telle épreuve bien sûr choix la khidma معناتها et puis il faut travailler l'oral aussi c'est une épreuve très importante في l'école normale l'écrit راهو معناتها vraiment tu as les bases tu travailles l'oral c'est un exercice qui est assez particulier l'oral d'accord tu tombes sur n'importe quel poème معناتها هكاك يجيك de la littérature au pif ولازمك tu l'analyses devant 2 profs bon انا prof نعرفها و prof ما نعرفهاش donc c'était la première fois donc c'est assez particulier comme exercice d'accord après t'as نحب نحكي معاك شويه على l'expérience نتاع l'école normale c'était comment l'école normale انا فهمي انا خاطر tout le reste je l'ai pas vécu avec toi معناتها خاطر مشيت نحضر فيه مشرف donc انت خليك تحكي في ليكول نورمال رجعت للانترنا فما انترنا في وسط ليكول نورمال معمول خصيصا لجماعه ليكول نورمال دونك سكنت في الشامبر 27 تاعي ولا 26 حتى شنو شامبر جي روتروفي الحاجات اللي هربت منهم في ليسي بيلوتالين تقرا غادي اصحابك من ليسي بيلوت خرجتك في ليسي بيلوت لازمك تقرا في دونك لا جي روتروفي لو ميم اسبري و جي توفي معناها خاطر تسكن غادي تاكل غادي تقرا غادي تحكي كان على البروفيت صحابك هذوكم هما وديما يقولوا لنا احنا ساكت كلي ساكت نتاع جماعه ليكول نورمال سوبيريور جو سي با انا جو سي با انا ان توكا اني قلت لك يافي با ان اسبري دو سيكت نتاع هكا ناس يمكن اما باش نتاع بعضهم اي اما ديما العباد في بالهم راهو معناها سبرون بور لي ميور ولا لي زيليت ولا دونك سي با فري معناها سي جوست هذاك لو فيت اللي هما فهمتك اللي بالحق سي ان اسباس انفيرمي معناتها لازمك دونك جافي هeureusement كي يافي السينما يافي باش نخرج معناتها ما عنديش الوقت الخاص فهمت داكور هذايا بارابور للعيشه العيشه القرايه القرايه سيتي كومون القرايه بارابور للبريبا باسكو on se positionne toujours ça va tu peux te relaxer pas te relaxer mais ça va tu peux
tu peux respirer. Tu penses que c'est le meilleur endroit pour qui te prépare pour devenir prof? ليه ليه فما دوتر شوا معناها انا مازلتش نحكي عم فما بوكو دوتر شوا معناها مش اللي الحاجه يمكن عندنا لافونتاج نتاع ان ستاج نعملوا ستاج في الدوزيام اني قبل لاغريغاسيون نعملوا ستاج في لي ليسي ولي كوليج في لي كوليج والليسي معنا انسبكتور ويتابخون لا بيداغوجي ولا معناتها تمشي تحضر من الاول وتعمل ستاج هذاك دونك لا سي با بور ابروندر مي جو بونس كو لا انت تكتشف اسكو انت tu es fait ولا تحب بالميتي هذا ولا Ou est-ce que tu es fait pour l'enseignement ولا زاد؟ فما شكون اللي ما sont pas faits pour ça اللي اكسل معناها في الحاجات اللي يعملوا فيها فهمت ما اما تحب قبل الحب لازمك تحب. Contrairement à la prépa, il n'y avait pas de moment franchement difficile. Est-ce qu'à l'école normale c'était la même chose? Là c'était très différent. Là j'avais pleuré par exemple. نقعد بيني وبين روحي نقول اش قاعده تعمل توا est-ce que tu es sûr de ce que tu vas faire voilà j'ai pas surtout que بعد البريبا تجيك l'école normale وبعد تجيك l'agrégation et là donc ça وقتها بديت نستريسي قلت لك je pleurais enfin j'étais très mal à certains moments j'étais très mal. C'était l'ambiance qui t'affectait je ou je pense l'ambiance d'accord l'ambiance ou je sais pas mais j'étais mal à certains moments معناها. Ou si tu avais la possibilité par exemple انك تكمل بريبا تنجح فيها وتمشي لفاك اخرى توا كان جيت تنجم تعاود الحكايه؟ لا je l'aurais pas fait. J'aurais quand même continué à faire l'école normale. D'accord. Moi avec tout ce qui s'est passé mais quand même قلت لك ديما c'est pénible mais تخرج. Ça vaut le coup. Oui ça vaut le coup. D'accord. تقعد l'école normale معناها avec tout alors c'est très مش باش معناتها ما خلطتش على اللي قبل اما ça a changé je pense اما تقعد l'école normale supérieure معناها les profs شنو تقرا المكتبه l'école normale Gorgeni تذكر في الجورجيني زاد. Est-ce que la qualité de l'enseignement elle est dans la continuité de celle de la prépa ou il y avait شويه chute ولا ما نعرفش خاطر برشا من l'école normale يقولوا لي tout est basé sur la prépa معناتها كاينك تكمل في علوم ليكول باللي قريته في البريبا معناها. لا ما نقولش هكا كاينه لا جافي ديكو بالي تعلم برشا حاجات في ليكول نورمال وسورتو انظر في البريبا عندك 2 années préparatoires qui sont touffus معناتها لازمك tu acquiers le maximum de informations. Là, tu es plus dans l'application, exposé. Allez, je crois que quelqu'un c'est léger, c'est un rythme léger. Donc, il me connaît quelqu'un. Ah, mais là, tu es plus dans les exposés, l'oral, le stage. C'était la partie pratique. D'accord. Ou est-ce que, parallèlement à l'expérience de l'école normale, est-ce que tu faisais d'autres choses? Je sais pas. théâtre, في البريبا عملنا l'expérience du théâtre. وعملنا في l'école normale de théâtre. Donc c'était génial, ça c'était franchement c'était génial معناتها كي انا اكتشفت في روحي عبد خاطر راهو بارادوكسالمون l'édition تاع فيدر j'adore خاطر بارادوكسالمون راهو ليتيرير اللي يقرا ليتر ما عندوش وقت ما عرفتش سي تو داكور زين ما عندوش وقت يقرا كتب راه ما نقراوش كتب عندنا اي وانت تقرا غادي ما عندكش وقت سي تري بارادوكسال سي تقرا لي زوفر بروغرام جي با التون معناتها كي نشد كتاب ما نجمش وقتاش وليت نقرا بعد هذوما الكل بعد لاغريغاسيون اللي تقرا كتب معناتها عندك اون فازير عامين 3 ملي ملي بديت نقرا بون قبل بيان سور واحد ما قبل كنت بغيل معناتها بالنسبه لي انا هذاك اما القرايه بديت من بعد ما تنجمش تقرا tu ne peux pas il faut souligner ce point on est concentré sur les œuvres programmes sur les analyses sur limite ça tu ne peux pas aller loin, tu ne peux pas lire autre chose qui n'a aucun rapport avec tes études. Donc ça c'est frustrant c'est quelquefois c'est frustrant ومش هذيك كليت خاطر في بالي فما مره واحد انجينيور فوج لازمني نحكي الحكايه هذه قال لي احنا قاعدين وقال لي انت شنو تعمل في الدنيا السؤال هذا قلت له نقرا فرنسي قال شنو فرنسي قلت له ليتراتور فرنسي قال لي كهو قلت له اي كهو قال لي وي سي سوفيزون قال لي كهو قال لي لو فرنسي تنجم تدخل في الانترنت وتلاوج وتقرا ومدري شنو سي با سا خاطر في بالك ليتراتور باش يقراو كتب نبدا نقرا كتب سي با سا سي بريبا ونحب نقول زيد راهو هذوما الحاجات تلقاهم في الانترنت فرونسي مثلا يقولك فرونسي لوفر تلقاها في الانترنت شنو راهو دابور سي ان بريفيليج طبعا نحكيو على الاكسبيرينس تاع سي ان بريفيليج مش العباد الكل عندهم بريفيليج الانترنت ولي ريسورس وكل شيء دوزيامون ليتراتور سكي جينيال مع ليتراتور سي كو
ديجا في ان كريتيك ساعات تلقى دي كريتيك يكتبوا هما يكريتيكيو معروفين على الاخر معناها يكتب يقول لك سو ني كون ليكتور parmi 1000 d'autres معناتها فهمت سكي جينيال معناها كل مره سا سو رينوفل il y a pas une seule lecture du texte je pense donc باش تقولي انترنت وكل معناها on est là pour construire le sens معناتها pour essayer en tout cas de comprendre. Oui, c'est vrai. Donc, c'est ce que tu gardes comme idée par rapport à l'école normale, hein, quand je trouve là par rapport à ça, avant de t'aider le volet l'école normale t'introduit que الحياة السياسية اللي قاعد بعيد عليها أنا كمان. Mais là c'était particulier بالنسبة bon فما في البريبا ما في l'école normale أكثر لا aussi خاطر نسكنوا غادي خاطر مثلا توا اجتماع 7 متاع العشية تهبط من البيوت فهمت donc c'était ça qui est assez particulier mais qui est très nécessaire زادا في الشخصية العابد معناها. C'est important pour le أي في الشخصية ça construit donc il y avait pas que القراية mais il y a aussi le côté social politique qui est très important اللي peut-être مش موجود فيه خاطر كيما قلت راهو 7 متاع بعد العشية أي هبطوا باش نعملوا اجتماع فهمت donc ce qui est très فهمتك اللي ça touche le côté social c'est complet. D'accord. Donc هذايا par rapport à l'école normale bien sûr اللي هي ce sont 3 ans qui s'achèvent par un concours d'agrégation. جماعة الانجلي يكملوا في l'école normale ويعملوا منوبة نحن rupture totale ساعات عندنا دي كور هكاكا ما نمشيو المنوبة. معناتها باش تعملوا ديبلاسمون نمشيو المنوبة. داكور. كيفاش الاكسبيريونس نتاع لاغريغاسيون معناتها تو كور من صعيبة على الاخر خاطر là aussi ce sont des profs نعرف كان مدام جيهان تبيني كهو ou les autres je connaissais pas donc c'était très difficile en plus عباد معناتها كي مش اللي يجي اللي يقريو في l'agrégation معناتها كي تدخل الكلاس بتي لا كم سا معناتها حاجه كيباي كليها نفكر سي جالي الغربي فما مره جمله قعدنا جو بونس 2 heures à essayer d'analyser une phrase de Jacques Côté et puis خرجت دموعي في عينيا معناتها قلت صافي معناتها مي On parlait après essayer d'analyser. Parce que 2 heures. Parce qu'on n'est pas là pour donner une analyse exacte. Bien sûr. On est là pour essayer, ce sont des tentatives d'analyse. Mais quand c'est que les صحيح ولا غلط ولا ok Mais quand je parlais خاطر la littérature j'ai l'impression que c'est un domaine qui s'ouvre à toutes les interprétations. Camus dit que je pense que dans ce sens c'est un acte généreux mais qui est pluriel qui c'est pas un acte solitaire d'où l'ouverture ou l'envie surtout علاش مثلا انا نحب la littérature mais je pouvais faire autre chose ما علاش تنجم je suis tout un critique littéraire اما تنجم تعمل حاجه اخرى mais j'avais besoin de partager ça avec les étudiants essayer de comprendre ensemble d'où c'est un acte vraiment qui n'est pas solitaire du tout je pense. Une lecture l'est, mais exercer la littérature ne l'est pas. Donc très difficile. L'agrégation, مانيش نكذب معناتها صعيبة على الآخر. بنقول له شهراني لكن يعمل هكا ترى يمشي وأنا هكا كان وين بالضبط. وقت نذكر وقت قالوا وقتاش تبعت باش بديت. C'est très difficile. وماش نكذبش عليك سي لازم خدمة صباح وليل. لازم تفرغ تام. مش تام خرجت الحقيقة مشيت لجي سي سي خرجت برشا مرات جي فيكو لازمك تعي لازمك تخرج لازمك أما تسمع من تقرأ من الصباح لليل وي tous les jours on va pas se mentir معناتها خاطر tu as des œuvres اللي لازمك تعرفهم من ce qui est génial في l'agrégation qui est génial يقول لك لي كريتيك نعرفوهم الكل معناتها tout ce qui a été écrit sur l'œuvre on le connaît توا انت لازمك تعرف l'œuvre نتاعك اللي انا نجي نقول de telle façon اللي ما نعرفش زينب فما اكستري باج تشوف انت تشوف 2 mots c'est bon tu sais où situer d'accord فهمت وبشويه لازمك tu connais l'œuvre sur les bouts des doigts par cœur وعندك une lecture personnelle ce qui est génial في l'agrégation génial donc تعمل lecture personnelle donc ils apprécient l'effort personnel bien sûr c'est ce qui fait la différence معناها là c'est plus les critiques اللي باش يعاونوا c'est plus ce qui a été معناتها حاجات théoriques ça compte bien sûr اما c'est la lecture personnelle نتاعك de l'œuvre ce qui est génial نعاود مرة أخرى نقول لك ما قداش أنا فرحانة بيك خاطر tu as réussi le concours d'agrégation. Merci. Elle a été toujours là, بالحق c'est fou mais عرفتك عام هذاك je pense اللي عاودتو ولا نعاودتو قلت ماكش نايم لا مانيش نايمة كومون تري نسمع اما بالحق ما tu as été toujours خاطر je me rappelle très bien وقتها
عملتي لي نورمالمون كي نجحت في لاغريغاسيون سي سا جو مو رابيل وقتها النهار جو عام اي داخله في العام معناتها داخله في العام الثاني جو دير معناتها جو مو رابيل تري بيان خاطر جي لامبريسيون لي سي كالكو بار ان اكسبلوا معناتها انك تنجح في لاغريغاسيون خاطر ساعات جي لامبريسيون لي ما ينجحوش برشا كوميم صح ولا اي على معليش مش على خاطر فما شكون خير من واحد خاطر ما يخدموش وكا داكور اما سي دونك بالنسبه لك ما نجحش وعاد ما نخدمش فوا فواغ ما نجمش نحكي ما نعرفش اما لازم فما في اللاتر انا في بالي لازم تدخل انا دخلت هكاك معناتها في بالي فما انتويسيون ما نكذبوش على بعضنا لازم فما انتويسيون اي بيان سور مثلا اناليز الحاجه اللي تحسها هكا اما نذكر مره مزالي قالت كي تحسها لازم تلقى ان ايكو في التكست يخليك تو دي حسيتو لقيتو مش تحس وكهو اي بيان سور اما انا في بالي كهو سي سوفيزون فوالا سي افيري لازمك تخدم تاع حاجات تحبش تخدم باغ اكزومبل في لاغريغاسيون باش ترجع كلمه جونتي باغ اكزومبل ترجع لها l'étymologie كيفاش مشيت tu découvres que ça n'a rien à voir avec le sens actuel وكيفاش ça se construit معناتها باش دي فيش جونغ فيش عندك ظهر لي 45 فيش كل كلمه donc c'est vraiment très difficile ça tu te demandes mais ça sert à quoi finalement et ben là ça sert à beaucoup de choses je pense et c'est passionnant اي الخدمه من الاول بشويه وليت نتوحش الخدمه معناتها بالحق توا نقول نتوحش عامل لاغريغاسيون خاطر تخدم في حاجه تخدم على الاخر تخدم في حاجه تحبها وكل مره فما دي زوفر اللي ما حبيتهمش بكل مثلا غاسبار دو لامي ما شنو هذا معناها بعد سي devenu l'un de mes recueils مش je dirais pas le recueil préféré mais حبيته على الاخر كي خدمته donc j'ai appris énormément et tu as appris à aimer certaines choses en rapport avec les études نتاعك aimer travailler c'était على الاخر طموحي هذاك اللي كنت هاربه منه وجي اور دو سا لا داكور فوالا هكا العباد يعرفوا على شنو مقدمين الناس باش يعملوا باش يدخلوا في الباركور نتاع ليكول نورمال اي ça nécessite beaucoup de courage je pense اي كوراج اما اللي قلت لك راهو كي تحضر سورتو خاطر باش عباد ما يحضروش في الكور سي جينيال سي فريمون جينيال تو دي بروف جينيو قلت لك نخرج نذكر ناخذ المترو من منوبه نبدا نرعش معناها بالحق والله نبدا نرعش كلي جو سوي تيلمون ايمو ان فيت مش العباد الكل باش يفهموا ولا واش قاعدين نحكي نقول لك شو معناتها ترعش في بعض باش تقرا ليه والله بالحق فما عباد تدخل كومبرين با سا مالك ساعات معناتها انا خلطت على نعرفش فما دي كور فما دي بروف ليميت تحب تكون تصفق معناتها on dirait نعرفش انا شيف دوركستر ولا نعرفش شنو حاجات تحسهم et je pense ça c'est aimer la littérature c'est حاجه tu peux pas expliquer تنسى tout ce qui est autour معناتها vraiment tu es absorbé par une force ما تفهميش le texte aussi là on parle les profs au col mais on est là aussi maintenant les étudiants où on est en train de construire حاجه ou trouver du sens ديما c'est un sens à partir d'un texte شو ليه حاجه كبيره برشا والله بعد ما نجحت كونكور لاغريغاسيون باش نوفيو بالبارتي هذيا اللي هي لونسينيومون دونك توا انت بروف ليتراتور فرونسيز لا c'est ça الحقيقه c'était pas évident بالنسبه لي فرانسيزون c'est pas évident d'avoir بلاصه في تاخذ بلاصه في اليونيفرسيتي تنجم تنجح كمان احنا نجحنا ثلاثه نجم تنجح في لاغريغاسيون ويبداو دي بوست محلولين تمشي كمان كوليج ولا ليسي مش نحتقر ولا جو دينيغ لو كوليج ولا واحد loin de les بكل معناها اما انا جو سوي فينو بور لا ليتيراتور ما نجموش نعملوا هذا في الكوليج وفي تنجم تقرا ليتيراتور جو سوي فينو بور اكزيرسي لا ليتيراتور donc je voulais ça heureusement je l'ai eu اما في مدني مدني عالم اخر دنيا اخرى عيشه اخرى كل شيء tout est différent l'atmosphère le climat surtout on va pas dire genre عايشين في le climat est très différent c'est un climat c'est très ياسر اريد معناتها كي نقول اريد مش سخانه ولا حاجه انت تمشي تحس انا سي تري سوبجيكتيف معناتها العباد سون تري جينيرو سي ان سيستيم دو فالور اوتر معناتها في جمله معناها باغ كونطخ المعهد العالي للعلوم الانسانيه بمدنين شنو سكي تري بارتيكولير اللي هما يقراو ليتيراتور ولا ليتيرار نون با لي ريسورس فما بيبليوتيك مي مثلا نحنا كان عندنا سونتر ديتود دو كارتاج غاليبالدي كان عندنا لانستيتو فرونسي سيتي انا نتصور حتى فاكنا في البريبا وتعرف ليكو نورمال نتصور بينات ماري هذوكم جوري جامي ريوسي لا كونكور ايكو نورمال لا كونكور لاغريغاسيون ماري مثلا غاليبالدي اللي هي با سونتر ديتود دو كارتاج غادي يا ريان
il y a rien. معناتها quand un étudiant ou une étudiante تحب تخدم elle ne trouve pas ما تلقاش معناها il y a pas d'espace, il y a pas de ressources donc انت prof tu dois c'est une très grande responsabilité. Tu dois fournir tout ça. انت علاش تو نرجع ونقول نتاع البريفيليج كل شيء موجود ليه راهو سي ان بريفيليج راهو مش العباد الكل عندهم اكسي معناتها الانترنت ولي بيبليوتيك سي با ايفيدون راهو يستناو منك انت معناتها توا مثلا يجوني دي ميساج تاع مدام راني جايو سيت ماين عاوني بور ماميليوري عاوني قولي شنو فهمت معناتها سون دي بيرسون اللي يحبوا لو بوتنسيال il est énorme قلت لك ندخل من الاول بديت ندخل انا جديده معناتها علاش دو 25 وخايفه مرعوبه انا اللي ماشيه نقرا انا ماشيه نقرا مش بالحق داخله بديفي شو داير شنو سيغتان مومون جو مي سوي دي لو كونتوني معناتها فما حاجات يفتقروا لها اما البوتنسيال il est énorme donc à certains moments نعرف التكست نتاعي ونعرف en fait le hussard sur le toit يحكي على presque coronavirus les gens violent aussi ça c'est un livre costaud معناتها très difficile à certains moments نعرف شنو bien sûr l'extrait نعرف شنو باش نقول فيه نحي لي نوت نجي نقعد بحذاهم معناتها كالبيرو هذاك جمله نقعد بحذاهم نقعدوا نحاولوا بالحق نرجع ونقول on essaye de construire un sens بالحق مع بعضنا et là je découvre انا je viens avec des critiques bien sûr خاطر قريت الكتاب وقريت هما c'est quelque chose de nouveau même pas عندهم الكتاب ما يلقاوش الكتاب راه يسار sur le toit il est introuvable c'est pas moi qui l'ai choisi mais il est introuvable les critiques alors là هو بياتو ما فماش donc là ce qui est génial il dit un regard novateur mais عارف حتى يخرج لك حاجات c'est un regard frais en fait يخرج لك حاجات donc je me suis trouvée que le cours il part de ces remarques là نتاع les étudiantes et les ça doit être génial و l'expérience نتاع l'enseignement توا داخله في العام الثاني c'est ça c'est une expérience اللي pour toi لازمه معناتها اش معناتها لازمه pour une personne اللي دخل ليكول نجح في لاغريغاسيون معناتها لا با دو تو نعرف عباد بدلوا جمله يخدموا traduction par exemple يخدموا journaliste شدوا des fondations كل شيء لي c'est juste une passion قلت لك انا c'est une vocation c'est une passion que je refoulais بعد je l'avais découvert معناتها حس نعرفش اكتشفتها في روحي معناها قلت حبيت نعملها معناتها ou qu'est-ce que enfin par rapport à l'enseignement شنو تحسوا زادك شنو تحسوا بدل فيك شنو تحسوا نعرفش شنو الفالور اجوتي نتاع ان enseignant اليوم انا personnellement je suis devenue moi اقل انانيه قبل كنت نخمم الحقيقه باش ما نكذبش عليك خمم في الفلوس معناتها وخمم في l'enseignement t'apprend à être بالحق c'est ça c'est d'être dévoué مش dévoué اقل انانيه tu es là tu penses pas argent au col l'argent bien sûr c'est très important au كل شيء à un moment donné il faut être moins راني قلت لك اقل انانيه وتمشي غادي pour partager c'est le partage et c'est la générosité surtout que par exemple تجي في كلاس احنا في المعهد العالي نجم تلقى دي بروف ديجا في الكوليج يجيو باش ياخذوا خاطر قبل في 12 بالضبط اكزاكتومون في السيستم القديم ما عندهمش ماستر ولا حاجه حاسين يجيو باش ياخذوا ماستر في دونك انا قارئ دونك تصور تدخل كلاس تلقى بروف معناتها اكبر منك وكل سا مانتيميد على الاخر بعد كي تخرج يقول لك هذاك التوا معناتها يقول لك ديرنييرمون هذا لونسينيونت بعثت لي ميساج هي قالت لي مدام جي يو كذا وكذا موا دو موين جو سوي هوروز جو بونس كو جو بو با دوموندي بلوس معناتها من الحياه ومن كل شيء سي فري c'est un acte généreux c'est la générosité et c'est la reconnaissance je pense qui est importante كي تشوف الفرحه في عينين العباد de les voir اي نراهم فرحانين de les voir heureux معناتها اي en quelque sorte indirectement معناتها c'est une manière de te dire merci de nous d'avoir assuré ce cours ولا كاينه كيكا indirectement parlant فهمت معناتها تقول لك je suis heureuse mais c'est surtout se détacher تبعد من روحك c'est un acte انا قلت قبيله c'est général و généreux اما راك تدخل عندنا beaucoup de liberté في اليونيفرسيتي خاطر معناش كالانسبكسيون وما عندك دونك تسكر تصور وحدك تسكر على روحك الباب mais c'est très je sais pas comment l'expliquer اما تسكر على روحك الباب و tu as la responsabilité زاده devant tes étudiants انك ما تغلطش انك tu partages انك تخرج au moins tu as c'est sans faute moi toi par rapport نعرفش كان عندك ما تزيد par rapport le métier d'enseignant sinon تعدى le volet اللي هو enfin la question que je pose par rapport à la rémunération par rapport le fait est-ce que les profs est-ce que c'est un métier gratifiant ولا لا est-ce que c'est un métier اللي
بخلاف la passion معناتها la passion elle doit être là je pense معناتها ما تنجمش تعمل حاجه ما تحبهاش معناتها دو موا بالنسبه لي ولا بالنسبه ليك معناتها اما اسكو تو انكوراج معناتها لي بيرسون اللي عندهم cette vocation باش يكملوا peu importe نجم تلقى حكيت على traduction انتي traduction اليوم bien sûr معناتها financièrement parlant مضمونه اكثر معناها en fait في اليونيفرسيتي تنجم عندك نهارين تخدم فيهم donc tu peux faire autre chose de côté mais bon ما نعرفش en fait انا مازلت نمن من العباد اللي مازلت تمن توا فما شكون نعرفش يقول لك استاذ ميتي دانسينيون على الاستاذ اليوم ما عادش كيما قبل بكل معناتها بكل اللي هذا ينجم يقول اللي يحب اول حاجه اون اتاك لي بروف وكل انا جو في بارتي دي جون اللي مازلت نمن je sais pas où j'ai lu ça quelqu'un a parlé de la république des professeurs معناتها مازلت نمن بالبرستيج هذاك ومازلت نمن بالمهنه ذي حكايه الفلوس ومش فلوس انا لتو ديما نسال روحي لا معناتها نسال روحي انس كان عندك خدمه انا ما نسويش روحي نعمل حاجه اخرى بالحق ليتيراتور سي سا حتى جورناليزم ولا اي حاجه اخرى سي ان رابور افيك سا دونك سي سكو جيم فير كاين عندك خدمه تجيب برشا فلوس وانت تخدم في حاجه ما تحبهاش معناها والا الخدمه هذيا اللي فيه راهو الاج دو 25 عندك سالير هذاك سي بيان سي تري بيان معناها وتخدم في حاجه تحبها التوا نختار في الاوبسيون هذه لو كي نبدل الراي وكي هكا شويه دوت شويه اوت شوز خاطر قلت لك سي اون ريسبونسابيلتي فما حاجه اخرى اوكي الفلوس وكل اما كونت في ليكسبيريونس باغ اكزومبل دو ميدني وترى عباد هكاكا معناتها ترى دي ستوديون كي ان انورم بوتنسيال كي نون با لي ريسورس اللي مستحقين لهوا انا نحب نقول يجيو l'université ou les collèges ou كل شيء في المناطق الداخليه مش حتى في مدينة كاو انا جو دو مون اكسبيريونس بيرسونيل يجيو سي اون ريسبونسابيلتي ولازم ناخذوها لازم معناتها سيغتان مومون فو ليسي سا دو كوتي لارجون وكل شيء فو ليسي سا دو كوتي وفو بروندر سيت ريسبونسابيلتي صح والله لي بحق اي لا ما باسكو سي تري ديفيسيل فرانشمون الفلوس ماهيش نعرف لي سي تري لا كيفاش سي تري كليشيه ماهيش كل شيء ماهيش كل شيء ماهيش كل شيء شو ديزولي ماهيش كل شيء معناتها كيما قلت انت عطيت ليكزامبل نتاع تخدم في حاجه اللي ما تحبهاش معناتها سامحني معناتها فلوس الدنيا مش تعوض لك هكا السونساسيون اللي تمشي حاجه ما عينكش بها انت تحكي وعينيك تلمع معناها تعرف حاجه تحبها معناتها بالحق faut arrêter d'être égoïste je pense l'université elle a besoin encore de profs qui aiment faire ça ouais شنو تحب تزيد تقول اخر car vive la littérature on va finir sur ça je te remercie à l'autre merci d'avoir été une invitée spéciale ou merci اللي كملت بيا وانا جو سوي كيلكان d'anonyme معناتها لا ماكش انونيم معناتها بالنسبه لي انا ماكش انونيم معناتها اما je parle du cœur وسينيك معناتها بالحق سي تري بيرس معناتها حاجه جو بونس اول مره تحكي هكا معناتها حتى كي حكينا لك برشا حاجات اول مره سي بيلوت ما حكيتش عليه معناتها سي ترو سي معناتها عشت تروما سي ان شابيتر تروماتيزون اي اكسبيريونس صعيبه على الاخر دونك لا كون جون با قلت وقتها باش نرجع ما نرجعتش مثلا سي بيلوت ما نجمش نرجع له تو قلت ما نرجع له كان بروف بون تو ما نجمش نرجع له بروف اما ما نجمش نرجع له بكل معناها فهمت تري ديفيسيل مي سا في دو موا سكو جو سوي اجوردي دونك اي اكسبيريونس خايبه حتى كان نجي لقاو صعوبات في البريبا ولا اوت كل اي اكسبيريونس خايبه تخرج منها برشا حاجات باهيه ميرسي على ميرسي